اخوكم طبعا يوسف مطرود، خرجاوي يجرح ويداوي، الخرج خرجك ولو طال هرجك. يوسف مطرود خرجاوي يجرح ويداوي، الخرج خرجك ولو طال هرجك. طبعا هذه لعيونكم بس اخوان يا اهل القصيم، لاني احبكم يا اخوان، انا غرست عندكم يا اهل القصيم، لان يا اخوان حقيقة اخوان كثير من الشباب يبحث عن السعادة، يدور السعادة في الهجوله، يدور السعادة في التبعير، يدور السعادة في التشبيه، قال ايش؟ زحفون زحفون البيبون وزحفون البيبون. ليه زحفون يا عرابجه؟ ليش على البيبون؟ قال لعيون البردقون. ليه زحفون؟ ليش على البيبون؟ قال لعيون البردقون. ها شباب نخربها الليلة.